السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعد صباحكم أو مساءكم حسب التوقيت. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى أهله وصحبه وسلم. فيديوتنا اليوم حروح على بيت أهلي، حنطبخ هونيك وحنسهر للصبح، وبعدين رح نام هونيك بيت أهلي. أول شي رحنا أنا وزوجي، رحنا على الساحة المنطقة اللي عنا، أكلنا بوظة، الله يخلي لي إياه يا رب. فهون وصلت على بيت أهلي، أمي كان بدها تطبخ فاصوليا ورز وسماقية باذنجان، هذاك اليوم طبختها. فأمي كانت تجهز هون الطبخ، أنا صوتت بصراحة. يا سلام، الله يسلم إيدين أمي. الفاصوليا الخضراء بعد ما قلى بصل حطينا الفاصوليا الخضراء فوقها وحطينا ملح كمان، وبعدين شوية مي لن يستوي معنا الفاصوليا، بعدين نحط فوقها بندورة. بصراحة كتير طيبة. هون مثل ما عم بتشوفوا حطينا شوية مي، وبعدين بس استوى معنا حطينا الفوقها بندورة كمان مثل ما عم بتشوفوا، وعلى الطرف الثاني باذنجان استوى معنا فوقه كمان البندورة مثل ما عم بتشوفوا. على فكرة السماقية باذنجان في عندي على القناة، فيكم تروحوا شوفوا، طريقة سهلة وطيبة كتير. وطبعا عنده بهارات، البهارات كمان فلفل أحمر للفاصولية، فلفل أحمر، فلفل أسود. أنا بصراحة نسيت أصور. فلفل أحمر، فلفل أسود، وملح وبس. وطبعا الباذنجان، سماقية باذنجان، نعناع، ملح مون، وملح وفلفل أحمر وفلفل أسود مثل ما عم بتشوفوا. هون بالأخير أمي حطت الملح مون والنعناع وملح كمان مثل ما عم بتشوفوا هيك، مثل ما عم بتشوفوا. بس نترك على غاز يستوي شوي. وهون كمان عملنا رز. هون ورا بيت أهلي في صيفية حلوة كتير، فبركنا أنا وأخواتي ومرت أخوي وأمي كلياتنا يعني، وشربنا كولا، كولا تفاح. بصراحة كان أجواء روعة وما في كان أروع من هيك، وبصراحة انبسطنا كتير وضحكنا كتير كمان. فهون مثل ما بتشوفوا عم بورجيكم الأطراف كله. بصراحة هون كمان شباك بيت أهلي، كتير أجواء حلوة. فهون جهز معنا الأكل وبلشنا بدنا ناكل كمان الفاصولية وباذنجان بسماقية كمان ورز. وهون كمان مرت أخوي الله يخلي لي إياها عملت كاسة شاي، شغل شكل من تحدياتها. يا سلام، الله يخلي لي إياها يا رب. فضلوا على الشاي. وطبعا بعد ما خلصنا الشاي كمان، معقول هاي الليلة نسهر ما يكون في أرجيلة؟ طبعا هون كمان عملنا الأرجيلة وبركنا سهرنا للصبح. بصراحة ضحكنا كتير وانبسطنا كتير، وبصراحة كان أجواء كتير حلوة. بصراحة بدي أعمل زيارة كمان هيك التاني عشان نسهر، كتير كان حلوة أجواء. فهون أختي كمان سوت أرجيلة كمان. بصراحة كتير كانت حلوة يوم، لأنه أنا نمت هونيك، سهرنا للصبح ضحك ومزح والله العظيم، ما لك نسينا النوم هذاك اليوم. والله أجواء كان حلوة كتير مع أمي وأخواتي ومرت أخوي وأخوي، الله يخلي لي إياهم يا رب ما يحرمني منهم. فهون كمان عملنا هيك شوية أجواء، لأنه أنا بدي أصور فيديو مين بيعرفني أكتر على قناتي، روحوا شوفوا. وعملنا سمينا كولا كمان، شربنا كولا كمان. ولهيك بيخلص فيديوتنا، كان مليء من حب والأوقات الحلوة مع بعض مع عيلتي ولمة العيلة الحلوة، وما كان في أحلى من هاللمة، والله يخلي لي إياه وما يحرمني منه. ولهون بنقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بتمنى تكونوا بألف ألف ألف خير، وبشوفكم فيديو جاي. لا تنسوا لايك واشتراك والتعليق، وباي باي.